الضيف لا يا عم من اللازماتي، اسكب له الفنجال يطرب له الكيف. يلا حيهم يا هلا والله، حطوا القرص بالنار يا اهلا وسهلا فيك يا هبه انت وصاحبك الكرام في الطفيله الهاشميه. يا هلا والله. هلا فيك. هلا شو عم نعمل ابو صهيب؟ عملنا عربود النار، واحنا في ناس يسموه عربود وناس يسميه قرص النار، يعني في نسميه قرص النار، ويتكون من الطحين القمح البلدي وينعجن وينحط في النار وبس يستوي يتقدم للناس الطيبين اللي شرواكي. تسلم. وهيك كانت تجربتي مع العربود. أول مرة بجرب هالنوع من الخبز بالطفيلة بضانا. تنفرد العجينة منيح دغري على الفحم أو الحطب وبتتغطى من الميلتين لحتى تستوي، وبعد فترة من الوقت بس تكون استويت بتتقلب وبيصيروا يخبطوها بهالطريقة لحتى ينفضوا كل شي علقان فيها من رماد قبل ما تتاكل. وبالوقت اللي كانت عم تتحضر فيه الخبزة كنا أنا وأبو صهيب عم نسولف شوي، وخبرني قصة كتير حلوة حبيت إنه صورها وانقلكن إياها. أيوة هذا حلو. والله حيهم والله حيهم. واحد من الشباب الأردنيين القدامى يعني اللوالا كان متزوج قرابه لي بنت عمه، تزوج بنت عمه وعاشوا مع بعضهم فتره طويله، وقد ما هم يحبوا بعض وعايشين في حياه هنيه ومرتاحين مع بعض في الحياه، صاروا العذال والناس اللي ما هم زينين يدخلوا بينهم، يحرضوها عليه ويحرضوه عليها. فصارت المشاكل بينهم، لما صارت المشاكل ضربها وطلقها في نهايه المطاف. مش من شيمهم، ولكن الناس اللي زي ما بيقولوا الشياطين والناس اللي ما هم زينين ما خلوا مجال للناس الزينين. فهي واهلها رحلوا من الديره اللي هم فيها، المكان اللي هم فيه، يوم جاء الديره ولا محلهم فاضي ما في حدا راحلين. فقال ابيات من القصيد بتخص زوجته الاولي اللي طليقته هي، فقال جي لقي محل البيت اللي كانت ساكنه فيه نابت العشب فيه محل البيت، محل ما كانوا ساكنين. بتعرف لما يكون الناس ساكنين بيروحوا العشب بيروحوا كل شيء. فقال هو قصيده، قال جيت البلاد اللي بها العشب يحتاس، عشبا على ديار الحبيب مبني، يا ناس كيف العين تعشق ولد ناس. حاول يحب غيرها بس ما قدر. قال يا ناس كيف العين تعشق ولد ناس، كيف العيون بلا رمد يسهرني. مو هذا الفراق اللي تقولوه يا ناس، مفراق يلا غير فراق الموت فرضا وسني. ولي بنت عم ما وطت درب لد ناس، ولد نست يوم العذارى دنسني. ضربتها وحسبت بالضرب نوماس، وطلقتها ويا قلت العقل مني. فهو كان يعتبر فراقها شبيه بالموت، يعني على قلبه لقد ما شاف مرار بعد فراقها وندم على طلاق زوجته، فشبه طلاقها يعني لما جاء قال هذا محل البيت ومشاكة الراس. الفتيات العربيات الأردنية لما كانت تمشط شعرها تمسك مشاكة الشعر تحطه بالحجر، مسك شعرها القديم وشم رائحته وقال هذا محل البيت ومشاكة الراس، وهذا محل صويحبي. صويحبي اللي هي حبيبتي وزوجته، محل صويحبي وحلل لي. فاحنا جينا في المنطقه هون طبعا في جميع المناطق الاردنيه جميله وحلوه، ولكن محميه ضانه تمتاز بجمالها. سوينا فيها الاكواخ اللي شرفتونا فيها وجيتونا، حبينا نسويها ونسوي منتجع جميل للسياح ونستقبلهم فيه من جميع المناطق. فحبينا نلف ونشوف الطبيعه ونشوف الجمال الحقيقي اللي صنعه رب العالمين، يجوا علينا ويلقوا مكان حلو وجميل يرتاحوا فيه ويكون مربوط هو بالطبيعه كمان. فاهلا وسهلا فيكي وصاحبك. حياك والله ما قصرت. يا حياك الله يا هبه. والمكان عن جد فعلا جميل وبيستاهل. انت يعني نورتي. كان الطبيعه المحميه، الاكواخ، حسن الضيافه اللي منه جديد على الاردنيين. يا حياك الله، انت نورت الاردن واهلها، وانت دائما نشطه واعلاميه معروفه لدى الجميع، واحنا بنحييك وبندعمك كمان لانه انت انسانه فعلا لك بصمات جميله في الجميع في القطاع الاعلامي بشكل عام. فاحنا يعني بنفتخر فيك وفي نشاطك وفي الشباب اللي شرواك واللي زيك بيعملوا حركات زي هيك احنا بنشجع بعض وبندعم بعض كل حسب العمل اللي هو فيه. فانت عملك ممتاز بشهر اللي احنا بنتعبه وبنشتغل فيه، فشكرا لك ولضيافتك للطفيف. شكرا لكم. شكرا. يا هلا والله.